السلام عليكم. امبارح بعد فتنا على الجامع قبل صلاة المغرب، فتنا على الجامع صلينا ركعتي دخول المسجد وقعدنا ناطرين الصلاة. بأن أحد المصلين إنه لا يجوز صلاة دخول المسجد قبل صلاة المغرب. صار نقاش بهالموضوع، ونحن عملنا بحث وتأكدنا إنه يجوز. ورغم هيك إنه في كتير شغلات عم تصير، مثلا لما واحد بيدخل على الجامع، بيكون هو الشخص اللي بيحكي فيها ما متأكد. بقى نحن أخذناها بروح مثل ما بيقولوا رياضية منه، قلنا له تكرم يا عم، اليوم نبحث عنها، وتأكدنا منها إنه كلامنا نحن الصحيح، يجوز صلاة دخول المسجد بوقت النهي، والله أعلم. ولأنه الرسول قال إنه بس حدا دخل المسجد لازم يصلي ركعتين دخول المسجد. السلام عليكم ورحمة الله.